يتابع. نود في هذا المشهد الفيديو البسيط رقم 2 إطلاق إطلالة حول ما تبقى من حالة الرجل المسن المصاب بداء السكري والذي يعاني من كثرة التبول والسعال. انقطاع النفس النومي على الرغم من أنه أقل ارتباطا مباشرا بمرض السكري، إلا أن انقطاع النفس النومي قد يساهم في التبول الليلي. قد تؤدي فترات توقف النفس المتكررة أثناء النوم اضطرابات توازن الهرموني وزيادة إنتاج البول في الليل. فيما يتعلق بالسعال الليلي، قصور القلب قد يسبب تراكم السوائل في الرئتين الوذمة الرئوية الناتج عن قصور القلب سعالا جافا غالبا ما يكون أكثر وضوحا في وضع الاستلقاء. التهابات الجهاز التنفسي، يكون مرضى السكري أكثر عرضة للإصابة بالالتهابات بما في ذلك التهاب الجهاز التنفسي. قد يفسر التهاب الشعب الهوائية المزمن أو عدوى الرئة سعال ليلي. الارتجاع المعدي المريئي، قد يؤدي الارتجاع المعدي المريئي الذي يتميز بارتجاع حمض المعدة إلى المريء إلى تهيج المسالك النفسية والتسبب في السعال خاصة في وضع الاستلقاء. قد يؤثر مرض السكري على حركة المعدة ويساعد على الارتجاع المعدي المريئي. الآثار الجانبية للأدوية، قد تسبب بعض الأدوية السعال أكثر جانب الروابط بين مرض السكري والتبول الليلي والسعال. من المهم ملاحظة أن مرض السكر قد يكون عاملا مساهما في كل من تبول الليل والسعال، خاصة من خلال مضاعفاته على القلب والأوعية الدموية وزيادة قابلية للإصابة بالالتهاب. ما الذي يجب فعله؟ مواجهة هذه الأعراض من الضروري استشارة الطبيب. سيقوم بإجراء فحص سريري كامل ويوصف فحوصات إضافية، تحليل البول، تحاليل الدم، فحوصات القلب إلى آخره. التحديد السبب الدقيق لهذه الأعراض ووضع خطة لعلاج مناسبة. باختصار، يجب أخذ رجل مصاب بالسكري يبلغ من السن 75 عام ويعاني من كثرة التبول والسعال في الليل، يجب أخذه على محمل الجد. قد تكون هذه الأعراض مرتبطة بعدة أسباب، بعضها قد يكون خطيرا. وإلى اللقاء في حلقة مقبلة. نتمنى أن تكون هذه الحالة السريرية نافعة. إلى اللقاء، تابعونا. تابعونا وإلى اللقاء في حلقة مقبلة لنلتقي في جو بهيج ومريح. إلى الملتقى.